السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من الأعمال الصالحة التي أوصانا بها النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الأيام العشر الإكثار من التهليل والتكبير والتحميد. كان ابن عمر الخطاب رضي الله عنه وأبو هريرة رضي الله عنه يخرجان إلى السوق في هذه الأيام العشر ويكبران، فيكبر الناس بتكبيرهما يا الله. فلنحرص على إحياء هذه السنة المباركة في هذه الأيام المباركة، وفي أي وقت وأينما كنتم أكثروا من التهليل والتكبير والتحميد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.